بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا تؤاخذني فيه بالعثرات، وأقلني فيه من الخطايا والحفوات، ولا تجعلني فيه غرضا للبلايا والآفات. بعزتك يا عز المسلمين. اللهم لا تؤاخذني فيه بالعثرات، وأقلني فيه من الخطايا والحفوات، ولا تجعلني فيه غرضا للبلايا والآفات. بعزتك يا عز المسلمين. اللهم لا تؤاخذني فيه بالعثرات، وأقلني فيه من الخطايا والحفوات، ولا تجعلني فيه غرضا للبلايا والآفات. بعزتك يا عز المسلمين. اللهم لا تؤاخذني فيه بالعثرات، وأقلني فيه من الخطايا والحفوات، ولا تجعلني فيه غرضا للبلايا والآفات. بعزتك يا عز المسلمين. اللهم لا تؤاخذني فيه بالعثرات، وأقلني فيه من الخطايا والحفوات، ولا تجعلني فيه غرضا للبلايا والآفات. بعزتك يا عز المسلمين. اللهم لا تؤاخذني فيه بالعثرات، وأقلني فيه من الخطايا والحفوات، ولا تجعلني فيه غرضا للبلايا والآفات. بعزتك يا عز المسلمين. اللهم لا تؤاخذني فيه بالعثرات، وأقلني فيه من الخطايا والحفوات، ولا تجعلني فيه غرضا للبلايا والآفات. بعزتك يا عز المسلمين. اللهم لا تؤاخذني فيه بالعثرات، وأقلني فيه من الخطايا والحفوات، ولا تجعلني فيه غرضا للبلايا والآفات. بعزتك يا عز المسلمين. اللهم لا تؤاخذني فيه بالعثرات، وأقلني فيه من الخطايا والحفوات، ولا تجعلني فيه غرضا للبلايا والآفات. بعزتك يا عز المسلمين. اللهم لا تؤاخذني فيه بالعثرات، وأقلني فيه من
من الخطايا والحفوات، ولا تجعلني فيه غرضا للبلايا والآفات، بعزتك يا عز المسلمين. اللهم لا تؤاخذني فيه بالعثرات، وأقلني فيه من الخطايا والحفوات، ولا تجعلني فيه غرضا للبلايا والآفات، بعزتك يا عز المسلمين. اللهم لا تؤاخذني فيه بالعثرات، وأقلني فيه من الخطايا والحفوات، ولا تجعلني فيه غرضا للبلايا والآفات، بعزتك يا عز المسلمين. اللهم لا تؤاخذني فيه بالعثرات، وأقلني فيه من الخطايا والحفوات، ولا تجعلني فيه غرضا للبلايا والآفات، بعزتك يا عز المسلمين. اللهم لا تؤاخذني فيه بالعثرات، وأقلني فيه من الخطايا والحفوات، ولا تجعلني فيه غرضا للبلايا والآفات، بعزتك يا عز المسلمين. اللهم لا تؤاخذني فيه بالعثرات، وأقلني فيه من الخطايا والحفوات، ولا تجعلني فيه غرضا للبلايا والآفات، بعزتك يا عز المسلمين. اللهم لا تؤاخذني فيه بالعثرات، وأقلني فيه من الخطايا والحفوات، ولا تجعلني فيه غرضا للبلايا والآفات، بعزتك يا عز المسلمين.